Hard luck ابو جاسم، hard luck. ما شاء الله، تعوض اللعبة الجاية. بس والله الامانه، صدق صدق خوش لاعبين، يعني صغار وعندهم مستقبل. لاعبين، صح. وان شاء الله المباراة الجاية يجيبون نتائج. نبي مخلص. اي والله نبي. ان شاء الله اللعبة الجاية تتعوض. اللعبة الجاية ان شاء الله. طلعنا من الملعب، رايحين على الشيخ ضرغام. حبيبي. شلونك؟ شو اخبارك؟ تمام؟ حبيبي، بخير. الحين ما قعدنا مع بعض. تتعوض. ان شاء الله. البطولة لسه قدام، وان شاء الله يعوض. في بعد كم لعبه. وين رايحين شيخ؟ وجودنا بالعراق مكسب يا عبد الله. اي والله. هذا فوز بحد هذا ذاته. مكسب النا احنا اهل العراق، نشوفكم وتجون تزورونا. يا ريت كل يوم بطوله حتى كل يوم نشوفكم. بس هذا دافع قوي حق الناس يجون والله. العراق. يجون، جاي تشوف بعينك طيب اهل البصرة إي والله، وملقاهم إي والله. وترحيبهم بيكم. يا ريت يجونا. وين بنروح الشيخ؟ الان نروح يا حبيبي اجواء بصريه جميله. الشيخ، وين رايحين؟ اجواء بصريه جميلة وجلسه في احد مطاعم البصرة ولمه شباب ورق عنب، وان شاء الله تستمتعون. ان شاء الله. اجواء البصرة وبعدها احنا مستمتعين. بعدها كورنيش، لازم نمشي مشي. يلا نروح كورنيش. الربع طلع، دخلنا بسلاسة الملعب، والحين قاعد نطلع بسلاسة من الملعب، مع انه شنو؟ 60، كم الملعب يشيل الشيخ؟ 30,000. 30,000. شوف شارع ماشي، الامور طيبه. تعالوا البصره، تعالوا المباريات الجاية. وصلنا اول مكان، مطعم ورق عنب. وفق. عدل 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 عدل. هلا والله، شلونك؟ سبب الخسارة شنو؟ هلا ابو جاسم. اقول لك. ايش رايك بالاجواء؟ تكفى. ماني قادر انطر. بالعافية، بس قول لي. الاكل نزل يا ربع، محمص خيال، بس هذه جديدة. تخيلوا يا ربع، ورق عنب مقرمش. أول مرة تمر علي. هلا شيخ ضرغام، تقول لي مكان منو فاضي؟ الحين انا طاق لك درب ساعتين طريق، تقول لي محمود. انت بالقلب يا حبيبي، انت بالقلب، لكن محمود مسكين ريال عزوبي. ايه، لا، محمود الحين بنيويورك، اتوقع اول ما يرجع من نيويورك راح يجيب صاروخ البصره، لان مكانه لازم يشوف البصره، اي والله. ضروري محمود، دعوه، هاي دعوه من عندي لك، من حدود سفان، من العبدلي. ما يقدر يردك محمود، ما يقدر يردك. كيفك وتيجي هنا، بس اهل البصرة خلينا نشوفك، ترى وايد يحبوك. محمود ما راح يردك وراح يجي. ان شاء الله، هذا كل الهلا. شنو هذا؟ هذا منسف اردني. منسف اردني، وهني مشاوي، وهذا سمك، وذاك مجبوزي. هذا السمك شنو؟ على الطريقة العراقيه، يلا، على الطريقة العراقيه، مخبوزي عراقي، هذا منسف اردني. هذا بس، لا، بس السمكة شو اسمها؟ شنو نوعه؟ الله عليك، الله عليك.